السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ كلشي مزيان؟ الميمات، الخوت، الوليدات، العائله، كي دايرين؟ لاباس؟ صحيحه؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ واش كتعاودوا؟ مزيانين؟ كلشي مزيان؟ شكرا لكم على التعاليق ديالكم الزوينه، شكرا بزاف بزاف، الله يعطيكم صحيحتكم. التعاليق ديالكم مزيونه بحالكم هي اللي كتخلينا نزيدو شويه نديرو ما في جهدنا. ايوا الله يعطيكم صحيحتكم. اليوم بغيت نشارك معكم شوية دنجال مقلي بحال هكايا. هو نقيته وغادي نقطعو بحال هكا، ندير له هكايا نقليه. بسم الله. ها هو بحال هكا، انا كندير له هكايا. نقيته باش ما كنطولش عليكم الفيديو، حيت اصلا راه كلشي كيعرف ينقي الدنجال، كلشي كيعرف يصايب هادشي. المهم حنايا خصنا نشاركو مع بعضياتنا السلام. الله يعطيكم صحيحتكم، وشكرا لكم على التعاليق ديالكم الزوينة واللي لايكات واللي دخل يخليني بصيمه. الله يعطيكم الستر، حتى حنا باش القناة ديالنا تزيد شوية قدام. الله يرحم الوالدين. ايوا حنايا اي حاجة عندنا في الدار ديالنا اللي عندنا موجود، ربي الحبيب راه هو عارف كلشي. داكشي اللي عندنا كنشاركوه مع الناس ديالنا، هادشي اللي كاين، داكشي اللي كيكون كاين في الدار مقسم، داكشي اللي قسم الله كنشاركوه مع المشاهدين ديالنا، مع خواتاتنا ومع خوتنا ومع الميمات ديالنا. الله يرحم الوالدين. شكرا بزاف بزاف، والله الا شكرا، الله يعطيكم صحيحتكم. ما تنساوناش partage مع العائلة، مع هادي، الله يعطيكم صحيحتكم. اصلا اي واحد كيعرف يصايب الدنجال، حنا غير خصنا نشاركوه مع العائلة ديالنا. دابا راه ولينا عائلة، ماشي زعما دابا ولينا ضروري. كتبقى فيا فرمه لما درت معكم شي حاجة وهضرت معاكم، ولا دابا ولفت بكم، ضروري خصنا نهضروا مع بعضياتنا ونشاركوا داكشي اللي قسم الله. يعطيكم صحيحتكم. كنديرو شوية هكا رقيقه باش كتدخل فيه الاقامة، كتدخل فيه. دابا نخوي عليه شوية الماء، ندير له شوية الملح ونخليه بلاتي شوية، وغادي نشفوه باش ندير له داك البيض وداكشي. انا غندير له شوية عليه شوية الملحة. هي مليحة نلوح عليه. نخليه نديرو شوية الماء ونخليه. نخليها البنات هكايا في الماء شوية باش يشرب ديك المليحه باش كيجي لذيذ. ها هو البنان ندير فيه العطريه، ها هي شوية ديال السودانية، شوية الملح، شوية الخرقوم، شوية الكمون، شوية السكينجبير، شوية التحميره، شوية الكمون، هذاك عفوا القزبر، واحد شوية في صيف ديال الثوم. ها هما ها هو البيض، 3 البيضات غندير. بسم الله. البيض. نحركو بسم الله. ندير واحد 2 معالق ديال الطحين الابيض. بسم الله. 2 معالق ديال الطحين. 2 معالق ديال الطحين الابيض كيجي مزيان ملي كديري له شوية الطحين كيجي مقرمش. الزعتر البنات هو كيعجبني في الماكلة انايا ما نحكو. نخليها البنات بلاتي تيشرب ليا شوية داك الدنجال، يشرب ليا شوية الملحة وغنشفو، وملي غندير نبغي نقلي غنرجع معاكم. شكرا البنات، الله يعطيكم صحيحتكم، شكرا بزاف، شكرا. هانتوما البنات انا رجعت معاكم. ها هو الدنجال ديالي درتو يتسقطر، ها هو حقنا نمسحو هنايا، نديرو هنايا نشفو من الماء، نشفو مزيان. كيفاش دايرة نديرو فيها، وغنديرو هنايا في هاد الطحين الزرع، هذا ديال الزرع محيدينو غير النخاله وصافي، باش كيجي مقرمش، كيجي فيه واحد القرمشه مزيونه. نشف بسم الله. هو الطحين ديال الزرع. كيجي مزيان، نجربو معاكم، كلشي كيعرف له دابا ولا كيعرف غير كنا كنديروه دواور، ايوا دابا نبدلو الشكل. بسم الله. كيجي مزيان مقرمش مزوينات، وكيجي احسن من داك المدور. الحقيقة كنا نديرو غداير كيجي احسن منه. نتوما البنات نوريه لكم في المقله، ها هو كيف تقلى. ما جربوش يجربوا، والله الا كيجي واعر. مع داك الطحين وداك العطري وداك الشيء ما كيهز لا زيت لا والو، ما كيجيش بحال الاخر كنا نديروه بلا حتى شي حاجة. كان كيجي دابا هذا كيجي غزال، يجربوها البنات، جربوه غزال. اللي ما مجربوش مرة كلشي دابا ولا كيعرف يدير، اللي ما مجربوش يجربو كيجي مزيان. ايوا هو هذا البنات، انا نسالي ان شاء الله يا ربي الحبيب ونرجع معكم. انا نسالي من القليل نرجع معكم. شكرا، ما تنساوناش من الصايمه، الله يعطيكم الرضا. هانتوما البنات، هانتوما كيجي، هانتوما كيجي غزال، كيجي مقرمش واعر، كيجي هذا كيجي غزال. كيجي غزال واعر مزيان القرمشه ديالو، يجربوا والله الا كيجي مزيان. وقالب يلاه جبتهم من المقله غزال. نسالي نولي معكم البنات، الله يعطيكم صحيحتكم، شكرا بزاف بزاف. انا رجعت معكم البنات، ها هو الدجاج ديالي، ها هو جا زيناتو، جا غزال، جا مقرمش تبارك الله. ها هو رافقته بالحوت السرديل، ها هو رافقته به حوت السرديل، راني شاركت معاكم داكشي الحوت. البنجال ها هو. المهم حنا اللي كانت عندنا في الدار موجودة كنديروها، ما نكذبوش على الله، داكشي اللي عطا الله. هذا شوية د la sauce مع مطيشه، شوية د المعدنوس من الفوق. ايوا هادشي هادي هي الغديوه ديالنا البسيطة البنات، الله يعطيكم صحيحتكم وشكرا بزاف بزاف بزاف. وما تنساوناش من les likes والبصيمه، الله يرحم الوالدين. وراه حنايا كنترجاوكم ديروا لنا les likes وديروا لنا البصيمه، الله يعطيكم الستر. واللي دخلت ما تنساناش من البصيمه، الله يرحم الوالدين. واللي باقا ما دخلت مرحبا بها. ودوك اللي كيديروا لنا التعاليق وديروا لنا البصيمات، شكرا لهم بزاف بزاف، والله يعطيكم صحيحتكم. شكرا البنات، الله يرحم الوالدين. والى فيديو اخر ان شاء الله باذن الله، ونلقاكم ربي الحبيب، نلقاكم على خير نتوما ووليداتكم وعائلاتكم والمسلمين كفى اجمعين. شكرا بزاف البنات، بسلامه عليكم.